السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. راني نتكلم هون لمجموعات التيار السلمداني. هذا الشكر خاص لكل أعضاء ومنتسبي في التيار السلمداني. باسمي كمنسق عام للتيار السلمداني نشكر كل المراقبين في الانتخابات من التيار، ولاهي نقول لهم عن العمل قاموا به، عمل أنه مهم وجد مهم. يا غير هون نختار الناس شوي تفهم قصة عن التيار السلمداني. يعني عنده مكتب سياسي، وذاك يخوض في اللي يخوض فيه، فيه السياسيين، فيه الوجهاء، وفيه ياسر من الناس. أما نحن والثانيين كنا عنده سياسة تخص به هو، معناه أنه ما هو تابع لمكتب التيار السلمداني، منا تابع التيار المكتب تابع له، منا ما هو تابع له حر، وذاك اللي يعدل، معناه ما فهم شي مفارسة لحد عنه يعدله. فهم اتفاقية خلقت من بين المكتب السياسي للتيار السلمداني عنه داعم كل لوائح حزب الإنصاف، هذا حد يفرقه ذيك مدة راهي بشاد. أما نحن والثانيين اللي شفنا مع الناس الثانية، ذيك الناس داعمين نحن كأشخاص، وداعمينها كمجتمع نحن، والله جهويتنا، والله جهتنا، والله لا. هذا بعض واحدين علقوا على قضية التيار السلمداني وهو مقاطعة الكسر. مقاطعة الكسر التيار السلمداني عنده علاقة بحزب الإنصاف. أما على المرشحين اللي هو ولد عمر واليزيد والمرحوم فتن الرقيبي، هذا خوتي أنا وداعمهم أنا الشخصي بدون قاع التيار السلمداني. أما عن إبراهيم ولد بدبة هذا خويا أنا وداعمه فطار وداعمه في كل ترشح. ما عن بيقة قلنا احنا وقلت انتم اهل بير مقراين لنويقل ذوك اخوتي ذوك داعمهم انا كشخص، ولا هم من الانصاف، ولا نحن ما ملزمين نقول واحد انصاف، الملزمين المكتب السياسي، وهذا من احزاب ثانية. وكون عندنا جماعات سياسية وعندنا احلاف سياسية، وانا ما قطعت نلمها. اما عن الحلف اللي فيه احمد يحيى وفيه البايه وفيه سكين وفيه رجيبه وفيه البلاح من شيخنا، هذا حلف عندنا احنا ومجموعة مبادرة من النساء وداعمينها طبعا، ومشينا في الاتجاه اللي اخترنا عن الاتجاهات الثانية. قال هذا موجب السياسة وامور السياسة، معناه نختار ناس كاملة تضحي للامر، لا يخلط من بين والليالي وبيع القضية وجاسوس وما فعل ما ترك. نحن داعمين رئيس الجمهورية بدون قيد ولا شرط، يغد داعمين وحدة برنامج، ما داعمين للفساد، لنا داعمين لديقة موريتان، داعمين للوحدة الوطنية، وداعمين للتعايش، وداعمين للخطابات اللي قال اللي التزمنا به وقالهم في الخطابات. لكم مني كل التقدير والاحترام، الله يحفظني ويحفظكم. رقمي لا 41 41 19 46 ولا 47 66 63 66. الله يحفظنا ويحفظكم، حد يتم يفرق الامور.